هل تشعر بالثقل بعد الأكل؟ أو تعاني من انتفاخ دائم في معدتك؟ إليك مشروبا طبيعيا بسيطا يساعدك على تنظيف المعدة وتحسين الهضم. المكونات: كوب ماء دافئ، ملعقة صغيرة من الزنجبيل المبشور، عصير نصف ليمونة، ملعقة صغيرة من العسل، ورشة قرفة أو كمون إن أحببت. طريقة التحضير سهلة، فقط اخلط المكونات في كوب واشربها على معدة فارغة صباحا قبل الإفطار. هذا المشروب ينعش جهازك الهضمي، يخفف الغازات، ويعيد النشاط لمعدتك. جربها 3 مرات في الأسبوع وستشعر بالفرق. لا تنسى، صحتك تبدأ من الاهتمام بجهازك الهضمي.